Bon السلام عليكم احبابنا خوتنا وكاع اللي راهم يسمعوا فينا. جيت نهضر لكم على خونا محمد الحر الله يرحمه. مهما كان هذا انسان تاني وندعو له بالرحمه، عنده ما عنده خوته عنده بوه، تما ما قدوش نجوجو حنا ونهضروا على حاجه négative دارها، parce que شي يقول لك اذكروا محاسن موتاكم، هذه بعين هذه. يقول لك تاني ترحموا على موتاكم، واحد كي يموت نترحموا عليه، هذا تاني راه مسلم كيفنا، l'essentiel الله يرحمه. وتاني شفت بزاف يسقسو زعما كي مات الله يرحمه وكاع، غادي نحكي لكم. دروك محمد الحري خونا الله يرحمه كان شاد دوريان بيتش، وكان كاين videur معاه. Après محمد الحري كملت له ال contrat تاع الدوريان، هي كان غادي يحل l'essentiel في وهران يبدا يخدم، والدوريان ولا تاع خو هذاك ال videur. ايا واحد النهار جا محمد داخل الدوريان، زعما تلاقى هذاك ال videur اللي كان يخدم عند محمد وخوه ولا حاكم الدوريان. قال له علاه جيت زعما شا جابك تناشعو عليها هذيك. كي تناشعو محمد هود، بعدها هود عنده منا كان شعبني دار زو دبزة. هيا قعدت زعما بيناتهم هذيك حكا حتى اللي وصلوا جات كيما هاكا. محمد كان هاود للدار، تلاقى هذاك ال videur كان مع خوته ضربه. هي كانت عندها هذيك حديدة ولا ما على باليش اللي جاية كي فرشيطة من قدام، ضربه بيها كتله الله يرحمه. وتقول لكم على الحري حمزة ما كانش معاه وما هرب لا بالكوما لا والو، تما غير هضرة هادي زايدة. وتاني انا على حسب ما راني نشوف l'occasion تاع الشابة وردة باه تتوب وتولي طريق صحيحة، parce que الا ما تابتش واعتزلت الغنى في هاد ال moment c'est grave. والله حنا ماذا بينا ربي يهديها وتسكن روحها وكاع، parce que قلت لكم ماشي حنا اللي نقدو زعما نجوجو على الناس ولا حاجة، واللي فيها الخير ربي يجيبها. شباب نقول لكم هذه هي وهذا هو.